عامل يا حبايبي طاجن مكرونه احلى من بتاع المحلات. يعني كنا بنعمله زي بتاع المحلات، انا ما بحبش بتاع المحلات فعلا، ما بعرفش شكله. ده احلى من بتاع المحلات واطعم، هيعجبكم جدا. بمكونات بسيطه قوي. سو 4 طماطمات، كيس مكرونه، اقل بتالي من ربع لحمه. يعني كان عندي حته لحمه كده طلعتها، وبصلايه كبيره. طبعا بجيب البصلايه كبيره ومعاها قرن فلفل حامي وبشوحها. والبهارات اللي معايا: فلفل اسود 7 بهارات، بهارات لحمه، بابريكا. وبعد كده بحط تومه، وبرده بشوحها. وبعد كده بحط اللحمه. طبعا خطوات بسيطه جدا، مش هتكلفنا حاجه. الطاجن الصغير دلوقتي بمبلغ. بعد كده حبايبي بدهن الطاجن زيت، عشان خاطر لما اقلبه يبقى ما يكونش لازق يعني. وبحط اللحمه وبسيب معلقه بس لحمه بره. بحط عليها الصلصه عشان برضو الطماطم، عشان برضو لما اجي اعملها يبقى كلها طعمها لحمه. طاجن جميل وخفيف وهيعجبكم جدا. والمكرونه بحطها نيه. بس يا حبيبي انا سايبه معلقه واحده، معلقه كبيره. احط الطماطم اللي انا ضربتها في الخلاط. وبعد كده احط 7 بهارات وجوز الطيب. وطبعا الملح بتاعنا. انا طبعا بجيب لكم الحاجات الاساسيه، انا ما بطولش عليكم الفيديو عشان خاطر نستفيد يعني من الحاجات بتاعتنا. انا حبايبي الطاجن انا ما بملاش الطاجن للاخر. انا بملى كده يعني الطاجن يعني بتبقى الميه باينه بس مش معديه المكرونه، لاني بحب المكرونه مفلفله كده، ما بحبهاش طريه قوي. طبعا كده طايله كلها لحمه يا حبايبي. وبعد كده بقى اغطيها وادخلها الفرن، بس الميه مش معديه المكرونه. طبعا غطيتها كده بس قلت لا برضه عشان اكتمها اكتر، راح حاطه ورق زبده وهدخلها الفرن. هتجلي فعلا احلى طاجن، طعم وريحه ما اقولكوش يعني. يعني جربوا الطريقه دي هتعجبكم جدا. بس المكرونه طالعه مستويه ومش معجنه. خطوات يا حبايبي بسيطه جدا، عملنا احلى طاجن مكرونه ما خدش نص ساعه. يعني اعمله كلها 10 دقايق وفي الفرن نص ساعه تعملي احلى طاجن مكرونه. ومش مكلف خالص، يعني وقت ما عندكيش حاجه تعملي طاجن مكرونه تحفه. وبالهنا والشفا طبعا. بس يا حبايبي جميل جدا، طعمه والله طلع تحفه. جربوا الطريقه دي هتعجبكم قوي. هوريكم برضو دلوقتي المكرونه طريه. يعني انا عن نفسي مش بعملها كتير لاني كنت باكلها في المحلات ولا ما كانتش بتعجبني قوي. لما عملتها عجبتني جدا. بس يا حبايبي البهارات اللي انا حطيتها بهارات لحمه، جوز الطيب، 7 بهارات، وملح. بس يا حبايبي المكرونه مستويه. بألف هنا وشفا. السلام عليكم ورحمه الله.